اليوم عندنا مروه، مروه بدها تتبرع بشعرها لجمعية اطفال السرطان. الله يتقبل منك حبيبتي. من وين حضرتك؟ من عفرين سوريا. عفرين سوريا. اسمحي لنا نورجيك وشها. تذكرتوها لصفا؟ هي اللي سشورنا لها شعرها، هي اختها. شوفوا هلا كيف بده يطلع وشو بدنا نعمل واي قصة بدها. قرب لعندي، ثبت، 1 2 3. ما شاء الله، قسما بالله 2 كيلو، ما شاء الله ما شاء الله. لا تبكي. نوي. قرب قرب قرب. حسيته مرة أنا. ما تزعلي، هاي انت تبرعتي لاطفال السرطان، هدول بحاجتهم. sì. وبارك الله فيكي، انت انسانه رائعة. يا انا لو بدالك بقص على الصفر كمان. ما بتجرأ لهالدرجة. هلا رح نشوف مع بعضنا اي قصة بدها مروه، خليكم معنا ولا تنسوا التشيير تشجيعا لمروه. طفي. سيبان ستايل نيو. لتلبية طلباتكم اتصلوا الآن. صفا وكيف كانوا شعراتها وكيف صاروا، وأنا كتير بتشكرك على هالجرأة، وبتشكر العمل الخيري اللي سويتيه لأطفال أمراض السرطان. اليوم بدنا صفقة من جوا قلبنا لمروة. يلا لنشوف. شايفين؟ لا يا جماعة، لازم هلا تشاركوا الفيديو، لازم تشتغلوا، لأنه عن جد البنت وشخصية البنت وجراءة البنت تستاهل كل الحب والاحترام لحضراتكم. هي خلصنا من القصة، هي اسمها قصة شو اسمها القصة هاي؟ اسمه صعب ما اقدر احفظه. قولي شلفنطح. شلفنطح. فوتسو. طفي. عن جد wow. مبسوطة؟ كثير. على هالجراءة اللي عندك، wow. جمهورنا الغالي اللي ما تابع الفيديو كيف كانوا شعراتها لمروة، الكل يدخل على الرابط تحت، رح احط لكم هلا كيف كانوا شعرات مروة وشو سوينا بعدين. خليكم معنا واهلا وسهلا فيكم. مروة.